أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم اغفر لي ما أنت أعلم به مني، فإن عدت فعد علي بالمغفرة. اللهم اغفر لي ما رأيت من نفسي ولم تجد له وقاء عندي. اللهم اغفر لي رمزات الإلحاظ وسقطات الجنان وهفوات اللسان. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.